صفر دو. اليوم راح نصور كليب جديد وان شاء الله يعجبكم. شريف yo yo. راسي ما العقل فيو، ما بكذب ماني بينوكيو، تعي لفتلك بطوكيو. مرحبا، كيفكم؟ ان شاء الله مناح. شريفو حاف صفر دو yo yo. اليوم رح صور الكليب تبعي جولييت وروميو. انا اخترت هالمكان، صراحة المكان كثير عجبني لانه المكان شوي اثري، شوي قديم، وكمان فيه هيك location ات كثير حلوة. رح صور الكليب، ان شاء الله رح يطلع شيء حلو. Gib mir deine Hand, dann sagst du nein. Du machst immer Spaß, ne? So ein Hin und Her, ja. Ja. راح اخذ تفاصيل ايديكم ورجليكم لما بتمشوا، بعدين الرقصة. Deine Haare schön ist, ich sage, dass deine Augen auch schön ist, ne? Du tanzt, du bist zufrieden, du bist, weil du mit mir bist. Genau. هلا رح تشوفوا كيف عم نصور وكيف عم نشتغل. شو هالحلا خيو، راسي ما العقل فيو، ما بكذب ماني بينوكيو. يو أوه يو، انتي جولييت انا. هيك. شو هالحلا خيو، حلوة شوكولاتة شوكولاتة، جنني حركاتها، تابع كل حالاتها. انا برايي بهالمدخل هذا يكون ظهركم بظهر بعض. نرقص هون يعني. ايه. ورد. هنا ممكن. هلا خلصنا location، صورنا طيارة وصورنا مشهد هون كمان عند الدرج. رح نروح عند الشبابيك. شبابيك خضر هونيك حلوين كثير. ايه. رح ناخذ location هونيك، في location ثاني بالساحة القديمة. أصيلة طلة وقامة، حلوة وطويلة، تسوي كل كنوز الدنيا يا الجميلة. شبك سناب وستورياتا، حلوة وشوكولاتة شوكولاتة، جنني حركات. اوه يو اوه يو، شو هالحالة خيو، اوه يو اوه يو، انتي جنني حركاتها، تابع كل حالاتها. نظراتك نظراتك حلو. انا تحت ايديكي، برافو. بصورة حراسي لفوا حواليكي. حلو. اوه يو، شو هالحالة خيو. فوزي عادي بكي؟ ايه؟ لا تصوري. لا لا صوري بس وقت انت ركبت بس هيك او نصور. قربنا نخلص الكليب، كثير تعبنا من الصبح عم نصور انا ونوري والشباب، الله يعطيهم العافية. اخر location. اخر location ما بعرف. بكذب ماني بينوكيو، محروم وها اخيرا. واخيرا خلصنا الكليب، كثير تعبنا بصراحة، الكليب كان كثير حلو. خلونا نروح على البيت.